السلام عليكم، يعطيكم العافية. سيارتنا اليوم اللي هو الرينج روفر سبورت سوبر تشارجد مع الدايناميك باك. هل السيارة تستحق انها تشيل اسم سبورت؟ هل هو ينافس بشكل قوي البورش كاين والبي ام دبليو الاكس 5 والاكس 6 ولا لا؟ هل امتلاك السيارة غالي؟ اسعارها، اسعار قطع الغيار؟ راح يكون في حلقة منفصلة ان شاء الله عن التكنولوجيا اللي موجودة بالسيارة. لا تنسون اشتراك، سبسكرايب، لايك مع نشر الحلقة ومشاهدة ممتعة، وحياكم الله. تقييم السيارة هذه راح نعتمد على 5 أشياء: الشكل الخارجي والشكل الداخلي، الأداء، صوت الإكزوست والشكمان، وآخر شيء تكلفة اقتناء السيارة. الموديل هذا اللي موجود عندنا هذا السوبر تشارج الاتش اس اي دايناميك. تصير هذه الشبك الأمامي يصير أسود، تصير هذه أسود، هذه تصير أسود، هذه تصير سوداء، هذه تصير سوداء، فتصير أغلب حوافها سوداء. يعني حتى هذه تصير أسود. إذا بنقارن السبورت الجديد هذا مع القديم، صار أطول منه هذا ب10 سنتي، وصار أعرض ب14 سنتي، والحلو أنه صار شوي أنزل تقريبا ب3 سنتي. هذا الشيء ساعده أنه يكون ثابت على السرعات العالية. الشيء الحلو في الموضوع أنه صار أقل وزنا من الموديل اللي قبله تقريبا 180 كيلو. 180 كيلو يعني تتكلم على 3 ركاب كل واحد وزنه 60 كيلو. الإضاءة تصير فيه ستاندرد زينون لايتس، فيها الدي لايت رانينج بس هي الآن مو شغالة. عندك الكشافات الأمامية، هذه فتحات تبريد، هذه فتحات تبريد. عندك الكاميرا اللي هي موجودة، عندك الإشارة تفتح وتسكر من هني. في على السيارة هذه مركبينها كأوبشن، تجي 3 أنواع. في النوع هذا بس تنزل السيارة مرة وثابتة. في النوع الثاني تكون نفس الشيء بس تكون زي التيوب، بس برضه نفس الشيء تكون نازلة شوي. في اللي أحلى منهم كلهم اللي تصير أول ما تفتح الأبواب تطلع، ولما تسكر الأبواب ترجع ترتفع فوق. هذه تعطيك مساحة عن الأرضية لأن هذه نازلة مرة، بس كاستخدامها وانت طالع ونازل السيارة جدا ممتازة. الكفرات اللي في الرينج روفر من النوع الكبير ما شاء الله، يعني هذا جنط 21 بس البروفايل كبير، يعني إلى حد ما عندك مشاكل مع الحفر والمطبات. يعني هذا مثلا بنشوف مقاسه 275 45 على 21. لو بنتكلم عن الكاين مثلا الجنط 21 295 على 35، يعني البروفايل يعني نازل مرة. ونشوف انه هنا يتحمل سبيد 300 مع انه يعني مود اند ساند اللي هو الرمال والوحل. وهم في التصميم الخلفي في المنطقة هذه تحس إن ما لهم نفس إنه يشتغلون يسوون له صدام ورا، يعني حركة ما هي حلوة. يعني الآن لو تلاحظ من الجنب لو بترجع لو في لا سمح الله عمود وراك أو شيء راح يصك في الشنطة من ورا مني. بس ممكن الله أعلم، ممكن بالفيس ليفت أنا أحس إنه ممكن لازم إنه يكبرون الصدام شوي. يعني هذا صدام أو البمبر اللي ورا دعامية، بس ما في شيء ورا، يعني على طول شكل الشكامين عادي، يعني مو بالشكل اللي تحس انه يعني يبين لك ان هذا V8 و 5.0 وسوبر تشارج و510 حصان، يعني نفس خلفية الستاندرد اللي هو 6 سلندر.
نشوف ان هذه الارضية مرتفعة، الارضية هذه نشوفها مرتفعة شوي لان فيه سبير، فيه كفر احتياطي حجم كامل. بس هذا يعتبر اوبشن اذا ما تبيه، او اذا طلبت مثلا برضه هذا شيء جديد بالسبورت، انه تقدر تطلب عليه كرسيين صغار حق اطفال، اذا طلبتهم يصيرون هني، بس راح يلغي عندك السبير تاير. يعني عندك هذه عشان تعلق فيها المقاضي، الاغراض، شيء. عندك هني كهرباء. الشنطة شوي صغيرة، مو كبيرة يعني. شوف فوق الإضاءة LED، ونقدر نسكرها بشكل كهربائي. طبعا حركة حلوة، تانكي حقه كبير 105 لتر، بس ما هم مبينين لك وش نوع البنزين اللي تستخدمه، يعني ما تدري هو 95 98 91، فلازم تقرأ الكتالوج. هذا SVR راح نشوف انه بدون الكشافات، بدون الكشافات. راح نشوف الاكزوست 4 فتحات. الشكل الخارجي من قدام ومن الجوانب سيارة، فعلا سيارة انجليزية، سيارة الانجليز، سيارة بريستيج، رزة مثل ما نقول في الخليج. من وراء انا احس انه شوي مظلومة شوي السيارة من وراء، خصوصا حركة الصدام، يعني ما هي حلوة. ما ودي اشبهها بسيارات يابانية اللي ما لها صدام، بس يعني مو حلوة. وانا اعتقد ممكن على الفيس ليفت اللي ممكن يصير بعد سنتين، يعني على 2018 تقريبا ممكن يصير فيه الفيس ليفت. اعتقد انه ممكن يفكرون في الخلفية من وراء انه يحاولون تصير احلى من الموجود حاليا. الاضاءة الخارجية طبعا كل الانوار بالسيارة LED ما عدا الانوار الامامية تصير زينون، والسقف يصير عندك تقدر تغير لون السقف انه يصير لونه مختلف عن السيارة. ممكن تخليه اسود، ممكن تخليه لون ثاني. يعني هو اصلا يصير ستاندرد بانوراما، بس تكون بانوراما ثابتة ما راح تفتح. تقدر تطلبها زي اللي معانا اليوم، تفتح يكون فيها ستارة، وتقدر تلغيها وتطلب السقف عادي. التصميم الداخلي فيه شوي من السبورت اللي قبله. هو كان فيه موديلين، الموديل الأول الجيل الأول كان سيء من داخل. عندك الجيل الجديد من داخل متغير 180 درجة. هذا شوي ماخذ منه يعني لمسات بسيطة، ولكن التصميم الداخلي بشكل عام والتصميم الخارجي للرينج روفر بشكل عام، يعني حتى الكلاسيك وهذا كلهم ماخذين التصميم حق الإيفوك. هم قالوا السيجنتشر حقنا هو الإيفوك، فراح نسوي كل سياراتنا على شكل إيفوك. راح نشوف هذه نفس اللي موجودة بالإيفوك، المنطقة هذه إلى حد ما، بس هم ميزوا الرينج روفر سبورت بحركة ذكية جدا. حطوا لك جير جويستيك عكس هذا اللي تدور، يعني شكلها هذيك لا شكل ولا هي عملية. صراحة ما عجبتني أنا شخصيا، هذا يكون أفضل. طبعا راح نشوف أن الجويستيك حقت البي ام. العداد بالكامل صار LCD أو شاشة، بس ما هو معقد زي اللي ممكن نشوفه ببعض السيارات، بسيط جدا، ويحاولون أن الإضاءة اللي فيه ما تكون مزعجة. فتلقى أنك أول ما تشغل السيارة تكون الإضاءة ضعيفة وتقوى شوي بحيث أنه ما يكون مزعج وسهل. نفس حركة البي ام، عداد السرعة، وعندك الRPM، وفي النص عداد يعني جنرال أو عام يوريك بعض الأشياء أو بعض المواصفات
أو بعض الإعدادات اللي أنت تحتاج أنك تعدلها وتغيرها. السيارة 5 كراسي، طبعا 5 كراسي أوكي، بس الكرسي مثلا اللي بيجلس في النص ما راح يكون مرتاح، لأن اللي في النص شوي قاسي ومرتفع ويكون تكاية، فممكن أقول عليها 4 كراسي بلس 1. نفس الشيء بالنسبة للكايين والإكس 5. بس بالسيارة هذه لما طولوا 10 سنتي عطوك اوبشن ما كان موجود اول، اللي هو الكراسي. يعني يعطونك 2 كراسي زيادة كاوبشن للاطفال، ممكن تحطهم في الشنطة. حركة حلوة، حركة ذكية. فصارت السيارة يسمونها 5 سيت او 5 كراسي بلس 2، يعني زائد 2. ممكن تطلب 2 كاوبشن. اعتقد قيمتهم يعني تقريبا حوالين 800 دينار، يعني 10,000 ريال عشان تاخذ كرسيين اضافية ورا. فصار ينافس الاكس 5، صار ينافس الار 4 حقهم، وصار ينافس الكيو 7. شوف تصميم الابواب. اول شيء لاحظت انه ما في ستاير، وما اعتقد انه يجي فيه اوبشن انك تقدر تركب عليه ستاير. السيارة كبيرة جيب، فتتوقع انه بيكون عندك دروج كبار، يعني درجها يدب يدي تدخل في الدرج. نشوف انه مهتمين في العزل. لو تلاحظ العزل شغالين عليه بشكل رهيب، يعني الربر هذا كبير بشكل ملحوظ. فتحة الباب ممتازة، يعني تقدر تشوف انه يعني ما عندك اي مشكلة في دخول السيارة. اللون الداخلي عجيب. السقف ضروري انك تطلبه يكون اسود. الكراسي تقدر بهذه تحرك الكرسي ورا شوي وتقدمه شوي، بس ما هو مرن، يعني لازم انك بعض الاحيان لازم تسحب بيدك شوي عشان يتقدم معك. ونفس الشيء هذا يصفط الكرسي، بس ما لاحظت انه ممكن انك تقدر تقدمه او انك توقفه، وتقريبا شكله يكون ثابت. طبعا هو يجي ستاندرد 4 مكيفات، 2 ورا و2 قدام، بس مروحة واحدة ورا ومروحة واحدة قدام. شاشة المكيف إلكترونية، يعني مثلا لو بنشوف الآن إلكترونية، أقدر أتحكم أرفع وأنزل. هذه التكيات حقت الرينج روفر اللي معروف، هذا يتحكم في تبيها تكون كذا أو كذا أو كذا. بس إذا أنك تسوق داخل مدينة يفضل أنك تخليها مرفوعة، لأنه ممكن تضايقك بالسواقة. يعني في عندك يعني درج مخفي، في عندك يعني تبة بسيطة إذا تبي تحط فيها شيء أو شغلة مثلا. في نوعين من الشاشات يركب هني، مثلا في عندك 8 إنش، وفي نوع يصير 10 إنش تصير ورا شوي. راح نشوف إن حتى مكيف فوق هذا عندك مكيف. طبعا الإضاءة راح نشوف إنها LED. شيء غريب شوي، يعني أنت لما تحط يدك هني فيفترض إن هذه تكون اللي تفتح القزاز وتسكرهم، يعني نادرا ما تستخدم هذه. فمفروض إن هذه تكون ممكن هني، وهذه تكون مفروض هنا، لأن لما بفتح الدريشة بطلع فوق. فتحة الباب هذه صغيرة شوي، يعني كان ودك إن يحطونها أكبر. يعني لما بتفتحها بالطريقة هذه ما هي مريحة، لأنها قاسية شوي وصغيرة. درج للأكواب. شوف هذه كبيرة عشان يغطي لك المنطقة هذه. طبعا هذه
لاحظها انها اسود، بس تقدر تطلبها تكون نفس لون السيارة. السيارة هذه عليها الميموري، لاحظ الميموري وين حاطينه. يعني انا حاط يدي هنا، انا ما راح استخدم الميموري بشكل مستمر، حاطين لك اللي بستخدمها دائما اللي هي فتحات القزاز والدرايش، حاطينها فوق هني. فاتح الدريشة بينزل عليها غبار مطر شيء، مفروض يكون وضعها هني. اوكي فهمنا انك تبون تغيرون، يعطيكم العافية ما قصرتوا، حركة. بس المرة الجاية حطوها هني لأنها تكون عشان أريح بالنسبة للسواق. راح نشوف نفس الشيء، عطينك هني اللون هذا الكوريس جراي رمادي، جاكور، لاند روفر، ميدن انجلند، يعتبر الموديل هذا 2016. نشوف هني الكفرات اللي تنزل على السيارة، الجنوط 19 20 21 22. بس شوف ال 21 و 22 275 275 45 40، فعندك البروفايل حلو ممتاز. طبعا يعني اللي قدام واللي ورا تصير نفس الحجم، فما في اللي قدام تصير نحيفة واللي ورا تصير كبيرة. هذه التوب سبيد اللي في السيارة، هذه تقدر مثلا تطلبها تكون إضاءة أو تكون مطفية. هذه عليها الإضاءة تشوفها بالليل، LED طبعا. راح نشوف مسوين سيجنيتشر حق الرينج روفر، التصميم حقهم. تصميم الإيفوك، السيارة هذه ماخذية تصميمها من الإيفوك. طبعا الأبواب اللي يسمونها شافت. الكراسي يصير فيه نوعين، نوع اللي فيه 18 حركة، في النوع اللي يصير فيه 20 حركة، يصير فيه مساج. شوف انه مخرم بس ما في اوبشن الكراسي التبريد. السيارة هذه ما فيها الكراسي التبريد. هذا اللي يفتح الشنطة. السيارة ما شاء الله كلها الكترونيات، بس ما قدرت رينج روفر انها تسوي لك هذه اللي تتحكم في إضاءة العداد، تتحكم في الإضاءة تخليها أقوى أو أضعف. خلوها عادية، يعني كملوا الجميل شوي. الدعاسات رياضية ألمنيوم. راح نشوف عليها هذه الميريديان ساوند سيستم. الدروج زي ما قلت يعني سيارة كبيرة شوي، فما فيها، مع ذلك ما فيها دروج كثير. يعني عندك مثلا بالنسبة للسواق عنده بس الدرج هذا يكون موجود. في شغلة ما هي موجودة في السيارة اللي في الديمو كار اللي عندي، اللي هو الدرج هذا ما كان موجود. الدرج هذا جدا مهم. وعنده هذه تصير ثلاجة، يكون فيها USB، هني USB AUX. عندك هذه إذا تبي تشحن شيء تحط، إذا كان الجوال عندك أو الموبايل حار تحطه هني وتشحنه وتبرده بكل يسر وسهولة. تصميم الدركسون نفس تصميم الرينج روفر من أول، بس مزودين لك هذول شوي، مغيرين فيهم. شوف العدادات، تقدر تتحكم في العدادات مني، مثلا تضغط منيو درايفنج اوبشنز، تقدر تتحكم في
لانجوج، ولا تبغى مثلا بالكيلو، تبغى بالميل، درجة الحرارة تبغى سلسيوس ولا فahrenheit، اعدادات شوي في السيارة اذا تبي مثلا المرايا الجانبية اذا رجعت ورا انها تنزل عشان تشوف الرصيف، تقفيل السيارة ومن الامور هذه كلها تقدر تستخدمها عن طريق من السيارة مني. عندك هذا مثبت السرعة. الحلو بالرينج روفر انه جابوا اللي يرفع لك الصوت حق المسجل او الراديو في الجهة اليسار، فتقدر باليسار وانت تسوق ترفع وتنزل مني الصوت. اذا انك ماسك الدركسون بيدك اليسار وتبي ترفع بيدك اليمين تقدر مني ترفع بكل يسر وسهولة. فوق مع المساحة هذه الكبيرة ما حطوا لك حق النظارات، فما في مكان للنظارات. تشغل نباتكم بالتاتش. فتحة السقف، وهذه الستاير السقف. عندك هذه الميكروفونات. هذا افترض ان هذا خشب اسود. عندك هذه نفس الشيء LED، تقدر تطلب عليها اوبشن ثاني اللي تصير ستارة ثانية بحيث انك تقدر تحطها هني وهذه تكون هني. انا اشوفها مهمة جدا خصوصا للي بيسافر. فتحات المكيف بالسيارة قدام قليل، يعني عندك 1 2 3 4، ما في يعني عند الرجول اوكي، بس فوق في عندك اللي تحت هناك ما تدري يعني لو شيء مني علبة منديل او شيء طاحني يبي لك توقف السيارة وتروح تدور عليه. سماعات في كل مكان، شوف سماعات اللي تحت، سماعات اللي فوق، والتويتس اللي هناك اللي فوق. الشاشة اوكي صارت سريعة اسرع واحلى من الرينج روفر القديم سبورت القديم، بس شوي احسها ما هي عملية، والازارير هذه بعيدة شوي. يعني اذا انك في قاعد تسوق تبي تضغط هني يبي لك شوي مشوار، الا اذا يدينك ما شاء الله طويلة عاد هذا شيء ثاني. هذه منطقة التكييف الكتروني. عندك هذا حق الCDs اللي تحط CD او شيء مني، بليز انزرت CD ورا ديسك. راح نشوف الكراسي التبريد والتدفئة. نجي للكونسول اللي في الوسط، عندك خشب اسود، هذا حق الاكواب. ترى هذه يا شباب اوبشن، ترى انت دافع فلوس هذه، فاللي ما يدخن لا يطلب هذه. عندك هذا سيستم الاوف رود او البر، تخليه اوتو السيارة من نفسها، يعني تطلع بار، تطلع جبل، تنزل في الرمل، السيارة نفسها تفكر وش الخط اللي انا ماشية فيه، هل هو بار، هل هو جبل، هل هي نزلة، هل هي طلعة. اذا ما تبي خلاص تبدأ انت تتحكم وتتحرك. عندك الشاشة هني يعني في الاختيارات اللي انت اللي قاعد تستخدمها راح يبين معاك، حتى يبين لك السبيد ليميت حق السيارة. يعني السيستم حقهم متطور بشكل رهيب. نجي في الزرار اللي هني، هذا حق انك تثبت سرعة معينة في البر، بحيث انه مثلا ما تعدل 20 كيلومتر يكون في حصى او حجر او شيء. بس في اوبشن ثاني يصير بداله اللي هو السبورت اكزوست، هذا حق التراكشن، هذا اللي يرفع السيارة وينزلها، الهيدروليك. هذا الاوتو ستارت ستوب، هذه اذا انك تبي تحدد سرعة بالنسبة لك لسيارتك، تقول والله انا ما ابي اعدل 120، فتسوي هذه، بعدين تتحكم في السيارة من فوق
مني تقول والله بيعدل مثلا السبيد ما وصل 120، هذه راح نشوفها هني. خلاص السيارة ما راح تعدل 120. وراح نشوف زر السبورت اكزوست اللي تكلمت عنه، هذا هو. في عندك البريك، عندك هذا اللي يفتح الدرج اللي تحت، راح نشوفه بس مجرد ضغطه راح ينفتح. واسع ما شاء الله، يعني عريض بعرض الطبلون السيارة. المواد اللي مستخدمة من داخل زي ما تتوقع من شركة انجليزية، جلد، الخشب، الألمنيوم، الكربون فايبر، يعني ما شاء الله تبارك الله، يعني سيارة عجيبة. حتى ريحة الجلد تشم ريحة جلد طبيعي. الكراسي جدا مريحة، طبعا في أكثر من نوع بالكراسي ممكن أنك تطلب عليها، ومن هني ممتازة أن تلم السواق اللي يكون مثلا نحيف، أو تتوسع بالنسبة للسواق اللي يكون شوي متين. الكراسي رياضية، شوف هناك SVR، سخان حق السكان أو الدركسون. الداخلية كاربون فايبر، حاطين الكراسي اللي ورا نفس الشيء رياضية. السقف حاطينه شامواه، بس شامواه فاتح حلو، بس لو كان أسود بيكون أفخم، وجهة نظر. راح نشوف من ورا إن في كراسي تدفئة، هذه، وفي كراسي تبريد. هذا SVR ثاني، نفس اللون من برا أبيض بس من داخل أحمر مع أسود وكربون فايبر. كراسي رياضية، السقف شامواه أسود. راح نشوف فيه كراسي التبريد والتدفئة. إذا بتكلم عن الشاشة عادية، ما فيها ذيك مثل ما نقول الشيء الخيالي اللي ممكن نشوفه مثلا في الBM أو نشوفه مثلا في المرسيدس. تؤدي الغرض، ممتازة، بس إنها يعني كل شيء فيها تاتش. تعرف التاتش إنك لازم تكون أنت منتبه ومركز في الأشياء، فحاطين لك هنا أزارير ثابتة بس تاتش، والمنطقة هذه اللي هنا شوي بعيد، يعني لازم إنك تروح عشان تضغط الأزارير اللي تبيها. فيه الزر اللي يشغل السيارة حاطينه برضه مكانه شوي غير مريح، بعيد شوي. حركة الجيوب انك تكون مرتفع، هذه علشان تعطيك مجال في البر. الوضعية القيادة في الرينج روفر انك تكون مسيطر، او انك تقدر تشوف 360 درجة. طبعا السيارة تصير ستاندرد 4 مكيفات، 1 2 3 4، بس مروحتين، مروحة قدام ومروحة ورا، يعني مسوين نفس حركة الBM، انه يكون في مروحة قدام واحدة الX5 والX6 ومروحة ورا. الكايين يصير فيه 4 مكيفات و4 مراوح منفصلة، هذا ترى شيء مهم. الساوند سيستم بالسيارة في عليها ساوند سيستم يسمونه ميريديان، سيستم متعوب عليه، حاطين فيه ما ادري كم 1000 سماعة، يعني ما شاء الله كل ما تروح اي مكان تروح له تلقى فيه كله سماعات. يعني الباب فيه تقريبا يمكن 4 سماعات، تلقى في الطبلون، بالشنطة. تصميم الدركسون تصميمه عادي جدا، تحسه شوي ممل، يعني ما فيه شيء ممكن انه يخليك تكون مستانس او مبسوط، تحسه شوي يعني كلاسيك. انا الشيء المبسوط عليه فعلا العدادات، بسيطة بشكل غير طبيعي ولكن عملية بشكل رائع. نجي نفتح الماكينة. ما شاء الله
راح نشوف ان سيارة عريضة ما شاء الله بشكل يعني ملحوظ، بس قصيرة، يعني منطقة الماكينة راح نشوف انها قصيرة. وناخذ نظرة شوف المنطقة هذه. نشوف إذا كانت الماكينة وضعية الماكينة. شوف الكفر وين. راح نشوف إن الماكينة قدام وقصير الكبوت السيارة قصير، ما هو طويل. طبعا راح نشوف هذه للتبريد، هذه وطريقة شغلها من المنطقة هذه. راح نشوف هذولي تسحب الهواء يطلع من هني ويطلع من الفتحات اللي هني. نفس الشيء هذه، يعني لما نلاحظ نشوف مساحة الماكينة قصيرة ضيقة مرة، فعشان كذا محتاجين ان يسوون فتحات تبريد للسيارة بشكل كبير. نتكلم الآن عن الأداء. احنا قلنا ان الرينج روفر صاروا ياخذون ماكينة الجاكور. الانجنز اللي او المكاين اللي تصير عندنا في الخليج ماكينتين، الستة سلندر 3.0 سوبر تشارج، وفي الثمانية سلندر اللي هي الفي 8 5.0 سوبر تشارج. بس الستة سلندر هي نفس الثمانية سلندر، اللهم بس ان نقصوا سلندرين. الماكينة يعني علشان بس اعطيكم فكرة عن السيارة او فكرة عن الماكينة هذه، ماخذة جائزة من افضل الانجنز على مستوى العالم، ما في نقاش. الانجن اللي فيه ما في نقاش. 3.0 الستة سلندر 340 حصان و450 نيوتن متر العزم، نفس الموجود في الاف تايب الستاندرد، عشان كذا نسمع صوت الاكزوست فيه جدا حلو. التسارع اللي فيه من 0 إلى 100 في 7.2 سكند، والماكسيموم سبيد فيه 210. الانجن الثاني اللي هو ال 5.0 السوبر تشارج زي اللي صارتنا اليوم، هذه 5.0 سوبر تشارج في 8 510 حصان، العزم 625 نيوتن متر. أرقام عجيبة. التسارع من 0 إلى 100 5.3 seconds. التوب سبيد 225، بس زي سيارتنا اليوم اللي عليها الدايناميك باك يرفعون لك التوب سبيد فيقدر يوصل 250 ويفصل عن 250. الفئة الأعلى اللي هي الاس في ار، هذا نفس ماكينة السيارة هذه بالضبط اللي هي 5.0 السوبر تشارج، بس رفعوا الباور 40 حصان زيادة، فصار 550 حصان. العزم صار 680، ومن 0 إلى 100 في 4.7 سكند. هم قاعد ينافسون يقولون تعال يا الكيين تيربو، وتعال الاكس 5 والاكس 6 ام والجي ال المرسيدس، يعني شنو اخر اسم رسيتوا عليه؟ الجي ال اي 63. الان ينافسون. الاس في ار التوب سبيد حقته 266، مزودينه شوي، واعتقد انه ممكن يفصل عن 266 يعني فور سيفتي. عموما احنا نجرب السيارة هذه اليوم ونشوف فعلا هل هذه ال 5.3 سكند صحيحة او لا. تسارع الرينج روفر سوبر تشارج سبورت غير طبيعي، يعني ضيع مستقبل الكيين جي تي اس بشكل قوي، وصار ينافس فعلا التيربو. من اول مرة جايبها في 5.27 سكند، رقم غير طبيعي. الانجن ريسبونس بالسيارة روعة، وهذه من المميزات الحلوة بالسوبر تشارج انه ما في تأخير، دعستك على طول
مستجابة، يعني هذه تسمع السيارة تستجيب معك. طبعا هذه على النورمال مود، ما في ايكو. اذا بتحطها على سبورت على اليسار، يعني مثلا الان مثبت رجل على البنزين، ابي ادوس دوسة خفيفة، سيارة فعلا تعطيك احساس سيارة رياضية، احساس، لان احنا لازلنا نتكلم على سيارة جيب. الحلو في ال8 سلندر مو في القومة من 0 ل 100 صراحة. الحلو في ال8 سلندر انه يمسك معك طول الخط الى التوب سبيد. يعني انت ماشي 140 مثلا ودست، الاستجابة فيه غير طبيعية ما شاء الله تبارك الله. اللي بيسأل الآن هل هذا يعتبر رينج روفر سبورت، يعني من كلمة سبورت هو فعلا سبورت كأصوات وإكزوست، أعتقد أنك راح تأخذ مخالفات ساهر ليه ما تقول بس، أو مخالفات كاميرات، لأن الصوت لا صوت ماكينة ولا صوت الإكزوست راح تمل منه، روعة بشكل غير طبيعي. نتكلم عن الدركسون أو السكان. إحساس الدركسون أو السكان أنا صراحة منصدم فيه، ما كنت أتوقع أنه روعة للدرجة هذه، لأن لما تجرب الرينج روفر سبورت الأول تحس أنك معزول تماما عن الطريق. بهذه أنت ما شاء الله تبارك الله تقريبا 90%، يعني الأكيورسي حقته أو دقة الدركسون أنا أعتقد أنها تكون يمكن 90%، جدا ممتاز. طبعا هو لما تكون على سرعات بسيطة يكون خفيف، لما تزيد السرعة وتكون على سرعات عالية فيصير معاك ثقيل. هذه علشان يعطيك ثقة بالسيارة أنها تكون على السرعات العالية تكون أرسى وأثبت. السسبنشن أو المساعدات أو المعاونيات بالرينج روفر، معروف الرينج روفر أنه من أفضل السيارات من ناحية المساعدات والمعاونيات والسسبنشن والراحة في جميع سيارات الجيوب. فهذا في الجيل الجديد يصير عليه ستاندرد الاير سسبنشن كل الزوايا، وتقدر تتحكم فيه من هني. وحطوا لك، لأن لما ترفع السيارة حطوا لك فيه زي الإعدادات، ممكن لما أول ما توقف السيارة وتطفي السيارة تنزل عشان تكون قريبة من الأرض، تقدر أنك تنزل من السيارة كنوع من الراحة. بس لما ترفع السيارة ما شاء الله يعني تلقاه شكله مرتفع ويقدر أنه يمشي في المياه، يعني حتى لو كانت يعني المياه عميقة بشكل مخيف ما عندك مشكلة. طبعا في ليمت أكيد أنك ما راح تمشي داخل نهر، بس ما أعتقد في سيارة ممكن تنافس الرينج روفر في الأوف رود أو في طلعات البر. السسبنشن لما تحطه على سبورت أو تحطه على النورمال نفس السسبنشن يصير ناعم، أدابتيف اللي هو دائما متحرك، يعني يقرأ الطريق ويحاول أنه يعطيك أفضل وضعية أنه يكون مريح، مو قاسي، لا يعطيك أفضل وضعية أنه يكون مريح، بس مو أنه مريح يعني يكون أنك راح تنام، لا، يحاول أنه يمتص الصدمات اللي بالأرض. المطبات، يعني لما تاخذ مطب، وأنا أتكلم مطب لما تاخذه في الرينج روفر تحس أنه جيب، يعني ما تحس أنه يتأثر وينقز ومن الأمور هذه، لا، سيارة ثابتة وممتازة. الفرامل بالرينج روفر 6 سلندر، الديسكات اللي قدام واللي وراء نفس الحجم 350 ملم. السوبر تشارج اللي قدام 380 ملم الديسكات، واللي وراء 365 من شركة بريمبو، طبعا بالتعاون مع شركة بريمبو. فرامل ما يحتاج، ممتازة. إحساس البريك بالسيارة، الإحساس اللي أقول عليه إحساس عادي، ما هو إحساس سيارة رياضية اللي لما تمسك بريك تحس السيارة very tough أو قاسية أو يعني عنيفة مع الفرامل. ليش؟ لأنها سيارة عالية أو سيارة بر. طبعا شوي حرام الواحد يشتري سيارة زي هذه 40,000 دينار مثلا أو نص مليون ويروح يطلع فيها بر. فعشان كذا أنا ما جربتها في البر، لأن كل سيارات العالم يحاولون يقلدون الرينج روفر في الإمكانيات البر. الوزن بالستة سلندر تقريبا يبدأ من 2100 تقريبا 50 كيلوغرام. لما تطلع لل8 سلندر راح يبدأ الوزن من
و300 كيلو، يعني في زيادة 200 كيلو على 8 سلندر. الويت ديستريبيوشن على السيارة 52% قدام، 48% ورا. يعني السيارة مايلة قدام شوي بسبة الماكينة قدام المحور الأمامي، فهذا الشيء ممكن ينزل السيارة قدام. بس هذا طبعا السيارة سيارة عائلية وسيارة دفع رباعي، فهم متوقعين انك راح تحمل في السيارة وممكن انك تسحب تريلر او شيء من هالقبيل. الجير اللي بالسيارة من شركة زد اف 18 شيك، نفس اللي احنا شفناه في البي ام. جير ناعم ومرن وممتاز في القيادة العادية، ممتاز في القيادة الرياضية، ما شاء الله تبارك الله، يعني قمة الروعة. الريسبونس جدا حلو، الأداء، الجير، الأمور هذه كلها ممتازة. بس هل هو فعلا سبورت؟ يعني شوي صعبة. يعني الآن لو أخذه مثلا بحلبة البحرين مثلا أجربه، ما راح يعطيني الأداء مثلا اللي راح يعطيني إياه مثلا الإكس 5 أو الكاين، لأن هذيك بالأساس هم قايلين لك حنا سيارتنا سبورت. يعني الكاين والإكس 5 هو في الأصل سيارة سبورت، الرينج روفر هو في الأصل جيب، فما تقدر انك تقارن الثنتين. عشان كذا انا دائما اقول اذا تتفكر فعلا سيارة سبورت، الكاين والاكس 5 هذه سيارة على قولتهم from the ground، يعني من الارض هذه سيارة سبورت. حتى نشوف الكاين تيربو والكاين تيربو اس ما عنده مشكلة، تلقاه يسحب ويمشي، ونفس الشيء بالنسبة للاكس 5 والاكس 6. بالرينج روفر انت قاعد تتكلم على جيب، يعني هذا الشيء لازم تحطه في بالك. والشغلة الثانية السيتنج بوزيشن بالكاين وبالاكس 5 او وضعية القيادة في السيارتين هذه الاكس 5 والاكس 6 والكاين وضعية سيارة رياضية. الرينج روفر يعني انا حاولت انزل السيت اكبر قدر بس لازلت مرتفع. يعني الان الوضعية هذه يعني ما في سيارة سبورت تحط يدك بالطريقة هذه، فالوضعية هذه ما هي وضعية سيارة سبورت. اللي يبغى يشوف وش اللي أنا أقصد يروح الوكالة ويجلس بالإكس 5 ويحط يده على الباب أو الكاين ويشوف، ويركب الرينج روفر ويحط يده على الباب ويشوف وين الوضعية. العداد نفس الشيء، راح تلقى العداد نازل. هو الستايل أو السيجنيتشر حق الرينج روفر أنك تكون مرتفع، هذا ما هو عيب، بالعكس هذه ميزة. بس هم قاعد يقول لك ان سيارتنا حنا سيارة جيب بس نعطيك احساس رياضي. هل السيارة عجبتني جدا؟ لما جربت الرينج روفر الاول سبورت ما حبيتها، سيارة مملة بشكل غير طبيعي. السيارة هذه مختلفة 180 درجة. يعني الان ممكن انا اخرب على الناس اللي عندهم الرينج روفر القديم، ممكن اقول لهم انتو فعلا يستحق انك تبيع سيارتك باللي يكون وتشتري هذه. ميزة حلوة، ما ابي ابالغ شوي، بس افضل مرايا شفتها على سيارة بالرينج روفر سبورت. مرايا جميلة وحلوة وعملية وواسعة وعريضة وتبين لك السيارات اللي وراك، وما هي كبيرة مثلا انها بحيث انها تضايقك في المواقف او شيء، عكس مثلا اللي احنا شفناه في البي ام اللي صغيرة جدا، او اللي شفناها مثلا في البورش الكاين. المرسيدس طريقتهم مختلفة شوي، يحط لك يعني كيرف او ميلة في المرايا بس ما هي مريحة. موديلات الرينج روفر سبورت تبدأ بالاتش اس اي 6 سلندر، بعدين يصير فيه الاتش اس اي 8 سلندر زي اللي عندنا اليوم، ويكون عليه يا بدون دايناميك باك او بالدايناميك باك. بعدين الاوتو بايوغرافي العادي، وفي الاوتو بايوغرافي اللي هو الدايناميك باك، بعدين الاس في ار. فلما تجي تطلب السيارة راح تلقى عندك اوبشنز كثير، فيبي لك تركز شوي وش اللي انت قاعد تدور عليه. هل تدور على سيارة رياضية سبورت ولا تدور على الفخامة؟ اذا تبغى سيارة رياضية دور على الدايناميك باك. طيب نجي الان اقارن، يعني هل هذا رياضي اكثر ولا الكاين تيربو؟ الكاين تيربو فيه يعني 3 مميزات تفرق عن هذا. أول شيء أطول من هذا ب5 ملي، وأنزل منه 8 سنتي.
تقريبا زي كذا 8 سنتي. فهذا فرق كبير يخلي السنتر اوف جرافيتي يكون نازل، يعطيه ثبات افضل من الرينج روفر سبورت. الشغله الثالثه اللي هي ومهمه نفس الشيء، اخف وزن من هذا ب 125 كيلو. 125 كيلو يعني تخيل عندك شخصين، واحد وزنه 60 وواحد وزنه 65، هذول دائما وابدا معاك بالسياره هذه، فاكيد راح تثقل عليها. اوكي. جربنا السيارة بالويكند خلال يومين، واللي تابعوني بالسناب شات يمكن شافوا الكلام الكثير اللي تكلمت عن السيارة فيه. وفعلا السيارة متغيرة بالكامل، يعني سيارة مختلفة. يعني لما تيجي تقارني بالرينج روفر سبورت الجيل الأول مع هذه، اتكلم على سيارة مختلفة تماما. الآن أقدر أقول أنها فعلا صارت تنافس يعني كاسم سبورت يعني بشكل رهيب، والفضل يعني ينسب بالأول للبي ام اللي فعلا طورت الرينج روفر. يجي بعدها الجاكور، يعني الجاكور اشتغلت على الرينج روفر سبورت بشكل غير طبيعي. يعني شافوا المشاكل اللي موجود بالأول وحاولوا أن يصححونها في الجيل هذا. يعني حتى تلقى في شغلات كثير يقول لك الجيل الثاني ما هو بس الشكل، لا كل شيء. ويبين لك ان هم جادين في الموضوع، انه يقول لك والله احنا خلاص احنا نعتبر هذا رينج روفر اكثر من ان نعتبره لاند روفر. هذا يفرق كثير حتى في مسمى السيارة نفسها. نتكلم شوي عن الأسعار. أسعار السيارة يعني تتكلم على سيارة إنجليزية وسيارة فخمة، فتتوقع الأسعار بتكون شوي يعني إلى حد ما غالية. يعني بنتكلم بالكويت يبدأ ال HSE من تقريبا 28 ستاندرد بدون أي أوبشنز. يجي بعده اللي هو ال V6 طبعا، هذا يجي بعده ال V8 ال HSE، ويطلع بعده فوق اللي هو الأوتوبايوغرافي. فلما تتكلم على الثمانية سلندر يبدأ من 37,000 دينار، بتروح للإس في آر تقريبا من 47,000 دينار. إذا بنتكلم بالريال السعودي تبدأ من 360 الستة سلندر، بعدين 460 الثمانية سلندر، وبعدين فوق ال 500 اللي هو الاس في ار. طبعا نتكلم على السيارة اللي هي ستاندرد تطلب عليها زيادة الاوبشنز بيطلع السعر. ضمان اللاند روفر او ضمان الرينج روفر طبعا يشمل دول الخليج وبعض الدول العربية 5 سنين، بس هو 3 سنين مصنع يشمل كل شيء. بعدين عندك الاكستندد وارنتي او الضمان الممتد 2 إضافية، هذا موجود في الباكج اللي انت راح تشتريه، او 150,000 كيلو، يعني اي واحد منهم يصير اول. وفي عليها فري سيرفيس دول الخليج 5 سنين او 60,000. السعودية مزودين شوي، فعندك اعتقد الى 105,000 تقريبا. استهلاك السيارة في البنزين يعني ما شاء الله، السيارة مثل ما يقولون عطشانة للبنزين بشكل رهيب. عندنا بالخليج ممكن ما في مشكلة من ناحية البنزين، يعني التانكي حقها تقريبا 105-110 لتر، فكبير شوي. إذا رجلك ثقيلة على السيارة معناتك راح تعبي بنزين يعني كل 3-4 أيام. إذا الدول اللي عندهم البنزين غالي، ال8 سلندر راح تكون جدا يعني مكلفة من ناحية البنزين. هل أفضل الرينج روفر سبورت على الإكس 5 أو الإكس 6 أو الكاين؟ صراحة يعني كاركتر الرينج روفر مميز، يعني برستيج. السيارات الإنجليزية في لها برستيج، فيها رزة، فيها يعني ما أدري شو أقول لك، سيارة ملكية. عندك الرولز رويز، عندك البنتلي، عندك الجاكور، الأستون مارتن، لاند روفر، سيارات برستيج.
يعني ما أقدر أقول عليها مثلا لكسس، أو أقول عليها مثلا بي ام أو مرسيدس. هذيك تقدر تقول عليها سيارات يعني ما بقول استهلاكية بشكل كبير، بس سيارات عملية. هذه تحسها سيارة برستيج. فالحس اللي بيشتريها شخص يعني يكون يعني اكزيكتيف أو مدير تنفيذي أو مدير شركة أو شخص مسؤول. شوي مثلا بتشوف هذه راكبها طالب، تحسها شوي يعني كأنها كبيرة شوي، سيارة حقت شخص كبير بالسن شوي، يعني مو كبير يعني 60، بس يعني بزنس مان خلنا نقول، يعني معدي الثلاثينات. بس هل تقدر تستخدمها يوميا؟ أعتقد ما عندك أي مشكلة. يعني سيارة صارت بالعكس، يعني صارت عملية أكثر، صارت انسيابية أكثر، صارت سبورت أكثر من الأول اللي كان بوكسي ومسمينه سبورت، فما كانت راكبة المسميات على بعض. بالنهاية أتمنى أفدكم بالسيارة هذه العجيبة والسيارة المميزة، وإن شاء الله نشوفكم على سيارة رياضية أو سبورت أو سوبر سبورت أو فخمة في الحلقة الجاية. فما الله.